السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميست في هذا الفيديو الجديد، فيديو اللي إن شاء الله غادي نبريزونتي فيه البريزونطاسيون ديال لوفر ديال لي كور دو سوتيان ا ديستونس ديال اس 4 ايكونومي جيستيون بوغ لي ستوديون ديال لونيفرسيتي ديال لا فاك. دونك بالنسبه لهاد لي كور سو سون دي كور بايون. المهم غنشرح لكم مزيان العرض كيفاش كيكون، شنو هما الميثودولوجي ديال الترافاي ديالو، لي زوبجيكتيف ديالو، لي موديل اللي غنخدم، انسي لو بري اي اونفان طريقه باش ديال التشجيع. المهم نعطيكم لي زانفورماسيون حيت بزاف الناس كيسولوني نشرح لهم. المهم بالنسبه لهاد لوفر ديال لي كور دو سوتيان ا ديستونس، دابا العام الثاني كنخدمو، خدمتو من العام فايت، خدمتو مع لي زيتيديون. طريقه العمل ديما هي الحمد لله كانوا دي ريزلطا اللي هما مزيانين بزاف. لي زيتيديون الحمد لله فاليداو دي بون نوت الحمد لله. الطريقه اللي كنخدم معاهم انا كيكون اكسبليكاسيون بيان ديتايي، الشرح اللي هو مفصل، الحمد لله كلشي كيفهم وكلشي كيفاليدي. المهم انا نشرح لكم اللي بغى ان شاء الله يستافد من هذا العرض هذا. المهم اول حاجه نبدا بها هو الميثودولوجي دو ترافاي، كيفاش الخدمه ديال في العرض. المهم هنا في اول حاجه كيكونوا دي جروب واتساب، يعني في شاك موديل كيكون جروب واتساب. يعني مثلا جروب واتساب ديال لا كونطابيليتي دي سوسيتي، جروب واتساب ديال لاناليز فينانسيير، لي موديل الاخرين. بالنسبه للجروب واتساب دو شاك موديل، في الجروب واتساب دو شاك موديل كنهضروا فيه على الموديل سولمون. يعني مثلا الجروب واتساب دو لا كونطابيليتي دي سوسيتي كنهضروا فيه على لا كونطابيليتي سوسيتي. يعني كيكونوا دي ديسكسيون اللي عنده شي تساؤل كيسولو في الجروب واتساب. انا الا مثلا استاذ بغى يزيد شي انفورماسيون جديده ولا يناقش بشي حاجه كيناقش في الجروب واتساب. اوسي لي زيكزيرسيس، لي زابليكاسيون اللي كيخدم البروف كيتلاحوا في الجروب واتساب، حتى لي سوليسيون ديالهم كيتلاحوا الا مثلا يكونوا مكتوبين. انسي كيتلاحوا لي كور بي دي اف ولي كور سو فورم دو فوتو ولا ليكزامان. مثلا شي ايتيديون بغينا نخدمو اكزامان ولا تيدي ديال لي بروف ديالو كيقري في لونيفرسيتي، كيلوحو في جروب واتساب وكنخدموهم. انسي كاين جروب دو ديسكسيون جينيرال، يعني ديال اس 4 اون جينيرال. الجروب دو ديسكسيون جينيرال كنناقشوا فيه على سيمستر اس 4 اون جينيرال. الجروب دي ديسكسيون جينيرال كنلوحو فيه مثلا لومبلوا دو طون ديال لي موديل كلشي، المناقشه ديال لومبلوا دو طون، المناقشه ديال الطريقه ديال العمل، مثلا واش نزيدو دي فيديو ولا هذا اكسيتيرا. المهم هكا كتخدم. نجو دابا للنوع الثاني ديال لي جروب، هما لي جروب فيسبوك. بالنسبه لي جروب فيسبوك سو سون دي جروب بريفي اي ماسكي، يعني جروب بريفي اي ماسكي كيدخلوا لي غير لي ايتيديون اللي مشاركين في العرض اللي مخلصين. دونك لا ميم شوز، شاك موديل عنده جروب فيسبوك ديالو، وشاك موديل عنده دي جروب فيسبوك ديالو اللي كيتلاحوا فيه لي شوز اللي كيكونسيرن لو موديل. يعني كيداروا فيه لي سيونس ديريكت الحصص المباشره، كيداروا فيه لي فيديو مثلا، كيتلاحوا فيه لي كور بي دي اف، كيتلاحوا فيه لي زابليكاسيون، لي زيكزيرسيس بالكوريجي ديالهم، لي زيكزامان اللي كيتخدموا، اي حاجه كونسيرن هاد لو موديل. aussi كاين جروب دو ديسكسيون جينيرال بحال جروب واتساب. يعني ديسكسيون جينيرال كيكون اون جينيرال سير لو سيمستر 4. دونك بالنسبه للطريقه ديال الخدمه، شاك موديل كيكون فيه دو سيونس par semaine، دو سيونس ديريكت par semaine. مثلا لا كونطابيليتي دي سوسيتي كيكونوا جوج لي سيونس في لا سيمين، الاناليز فينانسيير كيكونوا دو سيونس في السيمين. les séances directes كيكون فيهم اكسبليكاسيون دو كور، اكسبليكاسيون بيان ديتايي، وكيكون تفاعل ديال لي زيتيديو. يعني اللي ما فهم شي حاجه كيسول في السيونس ديريكت والبروف كيجاوب عليه. بالنسبه لي زيكسبليكاسيون كتكون اكسبليكاسيون بيان ديتايي دي كور دو ا ا زد. لا اكسبليكاسيون بيان ديتايي لانكم تعرفوا بان هاد لي موديل سيرتو مثلا لي موديل ديال البراتيك بحال لا كونطابيليتي سوسيتي ولا لاناليز فينانسيير
خاصهم اكسبليكاسيون تكون بيان ديتايي. علاش؟ لان كاينين بزاف ديال لي كا مثلا في الكونتا دو سوسيتي كنلقاو لي كا دو سوسيتي انونيم، لي كا دو ساغل، لي كا ديال ليبيراسيون بارسيال، ليبيراسيون انتغرال، ديفايون، روتار، بزاف د الحالات. يعني دابا كيكون اكسبليكاسيون بيان ديتايي دو كور، وجميع لي بارتي ديال الكور راه كيتشرحوا. داكوغ. بالنسبه لشاك موديل كيفاش الخدمه ديالو، بور شاك موديل كيكونوا دو سيونس chaque semaine. Deux séances chaque semaine. La première séance, pour l'explication du cours et l'exemple du calcul. Ou la deuxième séance, la semaine, pour les applications et les exercices. Les applications et les exercices, comme قبل. يعني مثلا إذا نشوفوا مثلا la comptabilité de société. في هاد لا سيونس الأولى في لا سemaine مثلا خدمنا l'intégration, خدمنا libération intégrale des apports en numéraire. شرحنا c'est quoi libération intégrale كيفاش كتكون la comptabilisation ديالها les étapes اللي كنديرو، وخدمنا دي زيكزامبل دو كالكول في لا بروميير سيونس. كنجيو لا دوزيام سيونس. قبل لا دوزيام سيونس كنعطيو لي زيتيديون دي زيكزيرسيس، يعني سيري ديكزيرسيس في داكشي اللي شرحنا، يعني يمشيو يدربوا عليها. بس في لا سيونس ان شاء الله نديرو الكوريجي ديال هذوك لي سيري ديكزيرسيس. دونك اوسي كيكونوا دي سيري ديكزيرسيس بور شاك موديل، يعني كل موديل براتيك عندهم دي سيري ديكزيرسيس، المهم كتعطى لي زيتيديون باش يخدموهم وكيدار لهم الكوريكسيون بار دي سيونس ديريكت. اوسي كيكونوا دي كونترول على فان دو شاك موديل، يكونوا دي كونترول باش نتيستيو لو نيفو دي زيتيديون. مثلا سالينا الشابتر الاول باغ اكزومبل ديال لا كونستيتيون دو لا سوسيتي انونيم، كنحطو كونترول فيه الزيتيديون يمشيو يخدموا وكيجيكو ديرو التصحيح. مثلا سالينا لا بارتي ديال افيكتاسيون دي بينيفيس، كنعطو كونترول. ومن كنسالو الموديل كله، يعني ملي كيقربوا لي زيكزامان كنعطيو دي زيكزامان كيخدموا لي زيتيديون، يعني بزاف ديال لي زيكزامان باش يتيستيو لي نيفو ديالهم. وبيان سور لي زيكزامان كيدار لا كوريكسيون ديالهم في دي سيونس ديريكت. اوسي عندنا الكونتاكت بيرمانون افيك لو بروف، يعني تواصل دائم مع البروف في لي جروب واتساب. يعني اللي ما فهم شي حاجه ولا عنده شي حاجه بغى يسول عليها ولا هذا، راه كاين الجروب واتساب كيسول الاستاذ. لي زوبجيكتيف دو لوفر، شنو هما الاهداف ديال لوفر؟ المهم لوبجيكتيف برينسيبال هو avoir des bonnes notes dans les examens finaux، يعني في لي زيكزامان ديالكم تجيبوا النقاط مزيانين، والحمد لله هادشي ديما كيتحقق. لي زيتيديون اللي شاركوا معايا في العرض ديال السنه الماضيه ولا العرض ديال الاس 3 ولا الاس 1 الحمد لله جابوا دي بون نوت. ولكن كاين دي زوبجيكتيف اخرين كنقلبوا عليهم. اول اوبجيكتيف هو بون كومبريهنسيون دو كور، يعني بغينا ليتيديو انه يفهم الكور مزيان. كونطابيليتي سوسيتي يفهمها مزيان، جميع لي بارتي ديال الكور يفهمها من أ حتى لزد. aussi acquérir des compétences dans le domaine de l'économie, de gestion et du droit. يعني من الأهداف ديالنا أن الإتيديون يكتسب معارف في الإيكونومي، مثلا في الإيكونومي مونيتير، الفينانس بيبليك، يكتسب معارف بزاف في الجيستيون، في الكونتا دو جيستيون، في الكونتا دو سوسيتي ولا فينانس فينانسيير، دو جيستيون دونتربريز، اي لو دروا في الدروا كوميرسيال يكتسب دي كومبيتونس فيهم. يعني كيكون اكسبليكاسيون بيان ديتايي في جميع لي بارتي ديال الكور باش يكون عندكم دي كومبيتونس، يعني كيكونوا دي زانفورماسيون كومبليمونتير، دي زانفورماسيون اديسيونيل اللي كتنفعكم من القدام ان شاء الله. اوسي تنقلبوا على بون ميتريز دو فينانس دونتربريز. في الموديل ديال لاناليز فينانسيير ملي نقراو هذا راه الباب انكم تفهموا لا جيستيون فينانسيير دو لونتربريز، يعني تفهموا مزيان الفينانس ديال لونتربريز. Aussi parmi les objectifs, avoir la capacité de comprendre les fonctionnements des fonctions de finances publiques et la finance de l'économie en général. يعني القدرة تكون عندكم القدرة انكم تفهموا كيفاش كتمشي الفينانس بيبليك، البيدجي دو ليتا، لي روسيت، لي ديبونس، لوا دو فينانس اكسيتيرا. انسي لو فينانس ديال ليكونومي، يعني فينانس ديريكت، فينانس انديريكت، لي مارشي دو كابيتال، مارشي مونيتير، مارشي فينانسيي، لي بورس، مارشي دو بورس،
البوليتيك مونيتير اكسيتيرا. اي لوبجيكتيف برينسيبال كيما قلت لكم هو افوار دي بون نوت دون ليكزامان فينال. دابا نشوفوا لي موديل دو لوفر. مهم كاين لا كونتابيليتي دي سوسيتي، كاين الاناليز فينانسيير، هادو موديل اللي محسوبين كونتات سوسيتي اناليز فينانسيير. اي واحد كيدير هاد جوج موديلات كونتات سوسيتي اناليز كيشد هاد لي موديل الاخرين فابور ايكونومي مونيتير ايكونومي مونيتير فينانس بيبليك دروا كوميرسيال، هادو كيتحسبوا فابور. اي واحد كيدير هاد جوج موديل يعني اللي كيخلص جوج موديلات كيدار هادو فابور داكوغ. المهم بالنسبه لو بري موديل واحد 200 درهم، الا درتي موديل واحد راه ما كتساوش من هادوك ثلاثه فابور. جوج ديال لي موديل 400 درهم زائد لي 3 اوتر موديل غراتوي. يعني ملي كدير الموديلات بجوج كونتات سوسيتي ولا فينانسيير ليكونومي مونيتير كيكون فابور، ليكسبليكاسيون ديالو فابور يعني المساعده في ليكونومي مونيتير فابور، اوسي الفينانس بوبليك و الدغوا كوميرسيال. بالنسبه لي مونطون راه كتخلصوا مره واحده بالسيمستر، يعني هذا مونطون خاص بالسيمستر كله، يعني 200 درهم كتخلصها مره واحده من حتى الاكزامان. بالنسبه للانسكريبسيون بور سانسكريف تري سامبل، envoyer واحد الميساج فيه اوفر اس 4 او نيميرو واتساب سويفون 26 84 77 53 وغيجاوبك الاستاذ ويعطيك لي زيتاب اللي خصك دير بور لانسكريبسيون في لوفر. جيسبر انكم استفدتم من هادشي، حيت بزاف لي زيتوديون كيسولوني طريقه العرض، طريقه الاشتراك فيه، المعلومات عليه، دونك داكشي علاش درت لكم هاد الفيديو ديالو. جيسبر انكم استفدتوا. او